السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غنشارك معكم واحد الفكرة اللي ممكن تاخدوها كمشروع. المهم بما أنني غادي نرشم على التيشيرتات فحنا غادي ناخدوها كمشروع للصيف، ولكن هاد الفكرة راه ممكن نخدموا بها على مدار السنة، وأنا غنجيب لكم أفكار أخرى كيفاش تخدموها على مدار السنة. أولا غناخدو واحد التيشيرت وغناخدو واحد الرشمة. واحد السيدة كانت سولاتني قالت لي واش هادوك الرشمات كيتباعوا؟ لا اختي، أنا كنشوف الرشمة كتعجبني كنسكرينيها عندي في التليفون وكنكبرها سوا بالبيسي ولا غير بالتليفون. ملي تنكبرها تنبقى نطراسي عليها على الحجم اللي أنا بغيت، وكنحولها من البابي أولا من الورقة من الفوي. كنحولها للثوب يا إما ببابي كربون يا إما عن غير تنقلها كما درت دابا. بما أن هذا الثوب عندي شفاف وكيبين، فأنا حطيت الورقة من تحت الثوب وغادي نطراسيها بطريقة سهلة جدًا، أحسن حتى من بابي كربون، لأنه بعض المرات كيطلق لينا وكيوسخ لينا الثوب. صافي من بعد ما طراسيتها غادي ندوز نخدمها. الناس اللي ما عمرهم خدموا التطريز اليدوي كنقول لكم غير قلبوا في القناة، راه فيها بزاف تاع الفيديوهات التعليمية لكل بارتي في هاد الرشمة، من أوراق الشجر، من هادوك الوريضات، العقدة الفرنسية اللي غنشوفوها مازال معانا، الفروع، كل حاجة كيفاش خدمتها، راه كل حاجة يعني دايرة لها فيديو خاص بها. صافي أنا غادي نبقى حتى نطرز إن شاء الله هاد الرشمة كاملة، ونتلاقاو إن شاء الله تعالى.
وهكا كنكون ساليت الرشيمة ديالي زوينة وأنيقة وصغيرة، وممكن أننا نرشمو رشيمات صغار اللي ما ياخدوش لينا لا الوقت بزاف ولا السلعة بزاف. هنا كنبين لكم راني خدمت على تيشيرت، وممكن نخدمو غير على الحروف مثلًا، غير نطرزو غير الحروف حتى هادي كتكون شي حاجة اللي زوينة. خليو لي في التعاليق واش بغيتو نشارك معاكم الفكرة ديال الحروف أو لا شي فكرة أخرى أو مشروع آخر بالتطريز اليدوي. إلى الملتقى.